سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا اليوم في واحد لا فيديو جديده، واحد لا غوسيت جديده صيفيه. كنتمنى تكون تعجبكم. بزاف الناس كيعجبهم ياكلوا الفلافل. اليوم داكشي باش قررت نقدم لكم لا غوسيت ديال الفلافل. كما كتشوفوا غادي نجيو هنا في ترموميكس، غادي نجيو نديرو ان بيطره كوتينار. قلنا هنايا في المقادير غادي نحتاجو 200 غرام ديال الحمص اللي غادي يكون فازق من قبل واحد ليله كامله، ولا الا كان عندكم فازك في الكونجيلاتور ماشي مشكل. صافي هنا قال لك خاصكم تخليوه، ديروا 200 غرام ديال الحمص، ترقدوه في واحد ايطرو 500 غرام ديال الماء مده ديال 24 ساعه. صافي وغادي نحتاجوا واحد البصله مقطعه على جوج اللي هي 150 غرام. غادي نجيو غادي نبداو ان شاء الله. غنجيو هنا غادي نديرو 150 غرام ديال البصيله ديالنا سينتي. هنا قلنا ربع، انا ما عنديش. غادي نديرو الكمون 3، غنجيو نديرو الكمون سينتي. غادي نديرو راس الحانوت اللي بغا يديرو لي، ما بغاش ما يديروش، انا ما غاديش نديرو، مكيعجبنيش. وغادي نديرو واحد شويه ديال الملح على حسب لوغو. وغادي نجيو غادي نديرو الغلاقه ديالنا سينتي. غادي نديرو 5 سكوند فيتيس 7. هنا قال لك نقطروا الحمص ديالنا. نوريكم معايا كيفاش تطحنات لينا البصله. 5 سكوند غنجيو نهبطو كاع هادشي بلا سباتول. غادي نجيو غادي نديرو 220 غرام ديالنا ديال الحمص. غادي نديرو الغلاقه كما كتشوفوا. فاش كتشوفوا هاد الغلاقه محيده من محطوطه هنايا في ليماج ديال ترموميكس، دونك كيقولنا حيدوا لو غوبلي. وهنا غادي يقولوا لينا غادي نديرو لا سباتول هنا على الداخل في هاد الخويه اللي كتبقى لينا، باش غادي نبقاو غاديين وكنحركوا الحمص ديالنا. عندنا دقيقه فيتيس 10. شوفوا الحمص ديالنا كيتطحن. غادي نجيو غادي نهبطوه كاع هاد الحمص هكا. شوفوا كيفاش كتكون لا تيكستور ديالو. انا هاد الحمص عندي كونجيلي، فزقتوه ودرتو في كونجيلاتور. عندكم علاش تخافوا. دونك دابا هنايا كما كتشوفوا قالوا لينا نسخنوا الزيت ديالنا، وعاد من بعد فاش غادي تسخن لينا الزيت مزيان غادي نكوروا الكويرات ديال الفلافل ديالنا وصافي. وغادي نبداو نحطوهم في الزيت مده ديال 3 حتى ل 4 ديال الدقائق. ونبدا لوبيراسيون جوسكا لا كويسونس. داكوغ. دابا غادي ندوزو نسخنوا الزيت ديالنا. بون البنات كنجيو كنديروا القياس اللي بغينا. انا كيعجبني تكون هكا صغيورين. صافي نبداو نكوروا ونديرو في الزيت يتقلاو. البنات وبما اننا غادي نبقاو في دي غوسيت تري فاسيل ديال الصيف ان شاء الله، دابا غادي ندوزو نوجدو سيترونات. غادي نحتاجو فيها 2 حتى 3 د الحامضات. غادي نجيو نديروهم هنايا. غادي نزيدو لهم 500 غرام ديال الماء يكون بارد بطبيعه الحال.
وغادي نزيدو 100 غرام ديال السكر، 100 حتى ل 90 كل واحد على حسب. بغيتو ديروا السكر بزاف ديروا، ما بغيتوش ما ديروش. وغادي ندير نلاو 16 ديباسي. بون صافي غادي نجيو هنا قالك انسيري لو غوبلي كما كتشوفوا، قالك انسيري لو غوبلي. غادي نجيو باش نقول لكم فاش كتفعلوا ثاني هاد لافليش من هنايا من الفوق على لو غوبلي، دونك صافي دير كي خاصكم ديروا يديكم هكا. فالي 2 secondes vitesse 10. غادي نوريكم لا ماجي ديال الثيرموميكس. كما كتشوفوا شوفوا الحامض كيفاش تقطع في 2 سكوند. البنات كما قلت لكم قالوا لكم 2 سكوند ما تزيدوش، لحقاش الا زدنا طحنا اكثر من 2 سكوند كتطلق لينا هذيك هاد لاكول البيضه اللي كتكون في وسط الحامض كتامارغي لينا العصير ديالنا. دونك قالنا 2 سكوند ما تزيدوش تقولوا غادي نطحن بزاف باش يخرج ليا الصابور كتار ولا هذا، نو ما ديروهاش هكاكم. صافي هنايا قال لك نزيدو 500 غرام ديال الماء دو بلس. في التوتال غادي يخرج لينا ايترو ديال العصير ديال الحامض لهذا الصيف. صافي هنايا غادي نجيو غادي نخلطوا العصير ديالنا باش يتميلونجا ليا داك لو سكر. وكما العاده فاش كنبغي ندير شي غوسيت كيتلفوا ليا الاواني ديالي. هنا شنو قالوا لينا؟ قالنا انسيري لو باني. غادي نشدو داك لو باني اللي كيجي مع الثيرموميكس غادي نحطوه الوسط باش غادي يصلح لينا حتى هذا يصلح لينا الصفايه كذلك. انا بما ان ديالي والله ما عرفت فين هو، دونك غادي نجيو هنايا غادي نصفي العصير ديالي. ها نتوما كما كتشوفوا هنايا كاين واحد الفيديو كيشرح لينا بالنسبه للناس اللي ما عمرهم داروه. كتجيو كتانسيريو لو باني لداخل، كتشدو لا سباتول كتخشيوها هنايا باش ما يطيحش ليكم وتكبوه في القرعه ديالكم. شفتوا؟ دونك انا غادي نجي وغادي نديرها. بون البنات انا بغيت نوريكم بعد ما صفيت الحامض ديالي شوفوا كيفاش كيتقطع في 2 ديال لو سكوند. شفتوا؟ الا طحنتو كتر هاد البابل الدخلانيه غادي تحرر لكم العصير ديالكم. سي بور سا سي ميو ديرو غير 2 سكوند فيتاس 10. وها هو عندنا العصير ديالنا. بون البنات كما كتشوفوا الفلافل ديالنا جاو على هذا الشكل، جاو كيحمقوا. اكومبانيتهم مع هاد لاصوص، هاد لاصوص اللي فيها دانون مسوس وشويه الحامض والبزار والملحه. وعندي هنايا سالاد اللي هي عاديه فيها الخيار والمايس والمايونيز. وهذا العصير ديالنا كما كتشوفوا العصير كيجي منعش كما كتعرفوا بجوج حامضات والماء بارد. وها عندكم اطرو ديال العصير اقتصادي جدا. والفلافل كما قلت لكم كيجيو على هذا الشكل. بغيتو تحمروهم مزيان، انا بغيتهم يكونوا شويه محمرين لحقاش باش يطيبوا لي تم لداخل. شفتوا؟ وصافي كنتمنى هاد الفكره ديال الغدا تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني وباش باش نشارك معكم بزاف ديال لي غوسيت ان شاء الله في هذا الصيف. تهلاو لي فراسكم بزاف وبسلامه.